أيهما أهم يتحرم؟ أيهما أخطر من وجهة نظري؟ أيهما أحق بالمايك؟ لا يحصي لساني ثناء عليك، فكل صلاحي منك وإليك. عظيم العطايا مبسوط يديك، تنفق كيف شئت والشر ليس إليك. سبحانك ربي سبحانك، سبحانك ربي سبحانك. السلام عليكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. في سنة 2015 الإلحاد بدأ يظهر في العالم العربي، وفي سنة 2018 بدأت الموجة تخفت وبدأ المنحنى ينزل لتحت. الإلحاد فقد جاذبية النظرة الأولى. أسلوب الصدمة اللي كان بيلم بيه زباينه لم يعد يجدي نفعا. الناس بدأت تفهم، الشبهات أصبحت مكررة وتم الرد عليها، الرغاوي هديت، وظهرت مراكز بحثية وكتب في نقد الإلحاد وأفلام وثائقية وفيديوهات في الرد على الملاحدة وتعرية شبهاتهم وكشف أساليب التدليس الإلحادية اللي بيستعملوها. فالمنحنى نزل أكتر وأكتر بإذن الله. الملحد أيهما وعلى مدار الحلقات الأخيرة بتاعته بدأ يركز على محاولة نشر العالمانية والتطبيع معها. يقوم يهاجم مين علشان ينشر العالمانية؟ يهاجم الشيخ عبد الله رشدي. ده دبل سبيك، يقول حاجة وهدفه حاجة تانية. عيل سنيك قوي. سنيك أوي. طبعا هو عاوز يتمدد في مساحات الجهل في عقول بعض الشباب. مفيش حد فاهم دينه يتأثر بأيهما. هو نفسه يقلل تسليم الشاب للنص الشرعي. ده أمله، وده أمل العالمانية في المجمل، إن احنا كلنا نتعايش بدون أي تمايز للقيم الدينية. كلام ظاهريا عادي محدش هيركز معاه، لكن هذا الكلام أدى لحربين عالميتين، أدى لمقتل عشر البشر. الكلام ده بيموت كل سنة لغاية النهاردة ملايين البشر. طبعا هنفصل الحاجات دي. العالمانية أدت لهدم الأسرة، أدت لانتشار العدمية والشعور بالاغتراب نتيجة للجفاف الروحي، واللي أدى بالتبعية لارتفاع معدلات الانتحار بصورة غير مسبوقة في التاريخ البشري. مواضيع كتير يا رب نلحق نخلصها في هذه الحلقة. الحلقة دي هتلخص لك إن شاء الله الإلحاد والعالمانية. يلا أيهما، الحرب العالمية الأولى والثانية مش كانوا حروب عالمانية؟ دول علمانية ضد دول علمانية نتيجة لأفكار علمانية. تخلف النظرة الداروينية للبشر والعرق الأرقى والعرق الأدنى والبقاء للأصلح، والتي أدت لظهور مفهوم النقاء العرقي والتطهير العرقي. تطهير عرقي، تطهير عرق كامل من البشر من الأعراق الأخرى. إفرازات عالمانية من أقذر ما يكون. Leading German thinkers argued that war was an evolutionary necessity, a natural outgrowth of the Darwinian struggle for survival. أدخلوا البشر يا أيهما في أقفاص حيوانات باسم الإلحاد والعالمانية في أوروبا وأمريكا. حصل ولا ما حصلش؟ The placing of the boy in the cage with the monkey is an outrage. طبعا العالمانية يكفيها خرابا أنها تؤدي للمقت الإلهي نتيجة لابتعاد الإنسان في النموذج العالماني عن غاية وجوده. الإنسان في النظام العالماني هو كائن يعيش حياة بهيمية، يأكل، يشرب، يتكاثر. السوق، المصنع، البيت فقط. ما بعث الله الأنبياء ولا أرسل الرسل ولا أنزل الكتب، بل ولا خلق الخلق إلا لكمال عبوديته، إلا لتحقيق العبودية الكاملة لله سبحانه. لم نخلق لنحيا كالأبقار التي لا ترفع رأسها عن البرسيم إلا لتعود له مرة أخرى غير مشغولة بلقاء الله. نحن لسنا هكذا. الإنسان يعرف أن له قيمة أعلى، أن له غاية أسمى. الإنسان يعلم بفطرته أنه بموته
لا ينتهي كل شيء، عارف كده كويس. في موضوع أعمق بكتير. أصل الإنسان يا أيهما أتى بمقدمة سماوية، والله، وعنده فطرة جواه، وعشان كده كل متع الدنيا لا تكفي إنسانا يعلم أنه ولد مكلفا. هات رضيع وكبره وقول له هديك كل حاجة، كل اللي نفسك فيها تاخده، بس لا تسأل لماذا أنت هنا في هذا العالم. هينتحر، لن تكفيه كل متع العالم، لأنه خلق لغاية أسمى من هذه الدنيا. طيب واحد يسألني ويقول لي لكن مش كل الملاحدة بينتحروا، ما الملاحدة عايشين اهو. لو كلامك صح كان كل الملاحدة انتحروا. والإجابة الإلحاد لا يتعايش إلا بقدر التغذية من القيم الدينية وبقايا الفطرة. الملحد واخد شوية قيم دينية على بقايا فطرة وعايش بيهم. أديك مثال، الملحد أيهما عمال ينكر الاغتصاب طول الحلقة. ده اسمه اغتصاب. السؤال هنا، من امتى الاغتصاب ممنوع في الإلحاد؟ فدي بقايا دين، فطرة بتخليه لا يقبل الاغتصاب. اللي مخليه رافض الاغتصاب هو التكليف الإلهي بداخله وليس الإلحاد. والله ده لو كان بيطبق الإلحاد صح، لو كان مجانس إلحاد، عمره ما كان أنكر الاغتصاب أصلا. إذا كان عمه ريتشارد دوكنز عم الملحدين بيعترف إن الاغتصاب ما فيهوش مشكلة إلحاديا، وقال لك أي واحد يقول إن الاغتصاب غلط إلحاديا فده ملحد بيستعبط، arbitrary conclusion. إذا كان التطور الملحد راندي ثورنهيل، وده دراسته في الاغتصاب، رئيس مجتمع السلوك، قال لك الاغتصاب أمر مقبول إلحاديا زيه زي البقعة السوداء في جلد النمر. هل هي حرام؟ كذلك الاغتصاب ما هواش حرام إلحاديا. الاغتصاب إلحاديا هو حركة عضلات وشوية هرمونات لتمرير الجينات، بس كده، وكل عام وانت بخير. أتحداك تلتزم بإلحادك، والله لن يجرؤ ملحد أن يفعلها، هينتحر أو هيتجنن. فهم أصلا ماشيين ببقايا الفطرة وبقايا التكليف الإلهي وشوية قيم دينية. إلحاديا مفيش فرق بينك كإنسان وبين الدبان الذباب، وده كلام تشيتريمو. إلحاديا إحنا حشرة. فالملحد العربي بيرقع إلحاده علشان يتعايش، علشان يفتن الناس الهبل اللي بيصدقوا الكلام اللي بيقوله. I'm a speck, on a speck, orbiting a speck, among other specks, among still other specks, in the middle of specklessness. I am insignificant, I suck. أنا لا شيء، أنا حشرة. والإعلان اللي في ظهره American Humanist Association، اللي هو أكبر تجمع علماني في أمريكا، تجمع بيدعو لحاجة اسمها الإنسانوية، اللي هي التفكير في الإنسان بدلا من التفكير في الدين. والنتيجة بين حشرات. أول ما الإنسان ينسى الله بينسى نفسه. نسوا الله فأنساهم أنفسهم. موضوع منتهي. تتجاهل الدين تتحول لحشرة. سبحان الله. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. أول ما ترغب عن الدين تسفه نفسك، تصبح حشرة. ترغب عن الدين هتلاقي أعراق أدنى وأعراق أرقى وأقفاص حيوانات تنتظرك، وانت كده كده أفريقي زي حالاتي. هنيجي لهذا الكلام بعد شوية. أقفاص حيوانات البشر باسم العالمانية. والله لو دخل الملاحدة إلى مكان وقرروا أن يلتزموا فقط بالإلحاد ويبتعدوا عن أي بقايا دين أو إلزامات فطرة أو غير ذلك، فقط ما يمليه عليهم الإلحاد هيلتزموا به. والله ساعات وهيقتلوا في بعض، هيقتلوا في بعض والبقية تنتحر. ببقايا الفطرة الملحد عايش النهاردة، ببقايا الدين الملحد بيبدي رأيه في قضايا ومسائل أخلاقية. نحن البشر فطرنا مكلفين، فطرنا بفعل ولا تفعل، افعل الصح ما تعملش الغلط، فطرنا هكذا.
فطرنا لنعرف الله. أول ما تكلم طفل صغير عن الله أو تحيل معنى الوجود أو تحيل الحكمة إلى الله، الطفل هيفهم. فنحن فطرنا هكذا، فطرنا مستشعرين للافتقار إلى الله، فطرنا لا نعرف غاية إنسانيتنا ومعنى وجودنا إلا بكمال العبودية لله سبحانه. لن تطمئن نفسك ولن تشعر بالانسجام في عالمك إلا بالعبودية لله سبحانه. هكذا فطرنا. وعشان كده في الناحية التانية الملحد بيعيش وحشة، يعيش الشعور بالاغتراب والعبثية والعدمية. ليه؟ لأن جواه فطرة تلح عليه دائما، بينما الإلحاد يقول عكس ذلك، فعايش صراع نفسي غريب، صراع نفسي عجيب. فالملحد مستحيل يتحول لحيوان، مش هيقدر يبقى حيوان ولو تمنى ذلك من كل قلبه، هيفضل جواه فطرة وعنده تكليف إلهي. فنحن فطرنا بالعبودية للمليك المقتدر في كل خطوة في حياتنا. فطرنا هكذا، كلما عبدت الله كلما اطمأنت نفسك، لأنك بالعبودية طبقت الكتالوج الذي عليه صبغنا. نحن صبغنا هكذا. عشان كده تأتي هذه الآية الكريمة: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما خلق الله الجن والإنس إلا لتحقيق كمال العبودية لله سبحانه. طيب إيه هي بقى السمة المميزة للإسلام؟ يعني لماذا العالم كله النهاردة انهار قدام العالمانية ما عدا الإسلام؟ اشمعنى يعني؟ واشمعنى إحنا مسلمين؟ الإسلام هو الدين الوحيد المتفق مع الفطرة. الإسلام هو الدين الوحيد الذي فيه كمال العبودية والاستسلام لله عز وجل. الإسلام هو الدين التوحيدي الأوحد اليوم على وجه الأرض. كل دين غير الإسلام فيه من الشرك ونقص التسليم لله نصيب، قل أو كثر. وديك شايف العالم كله اتصبغ بالعالمانية. مفيش دولة النهاردة عندها مشكلة مع العالمانية. الدين الوحيد آخر حائط صد في وجه العالمانية هو الإسلام. أنا على فكرة بقولها العالمانية مش العلمانية، لأنها من العالم مش من العلم. فالإسلام هو الدين الوحيد اللي فيه كمال العبودية لله، فما ينفعش يتماشى مع العالمانية، لأن العالمانية عاوزاني أخلي الدين على جنب، أخليه في زاوية. في العالمانية العبودية ليست لله، وإنما العبودية لقرارات البشر. ما اتفق الناس على تصويبه صار صوابا، واللي يقولوا عليه وحش يبقى وحش. والدين بقى بتشريعاته وتحليله وتحريمه حاجة جانبية ليس لها علاقة بالحياة العملية للإنسان. الناس اتفقوا إن الزنا بالتراضي حلال يبقى حلال. طيب والدين؟ ده أمر جانبي. الناس اتفقوا على حرية السخرية من المقدسات الدينية، يبقى إذن يجوز إن الناس يسخروا من المقدسات الدينية. فاكرين لما طلع ماكرون على الجزيرة وقال لك إن الرسوم المسيئة للنبي صلى الله عليه وسلم دي حاجة الناس اتفقوا عليها، فأنا ما أقدرش أمنعها. لأنكم تفهمون ما يحصل في موضوع الكاريكاتورات، لأن في فرنسا وهو بلد ذو سيادة فإن القانون الذي يريده الشعب ذو السيادة هو الذي يطبق. ما يقرره الشعب يطبق، هذه هي العالمانية. مصلحة العامة بإخراجها من الدين نوعا ما، وهذا ما يسمى غالبا بالعلمانية. العالمانية هي إبعاد الدين. قلتش حاجة أنا؟ فالمسلم الفرنسي ملزم بالدستور العالماني الفرنسي في كل حاجة حتى في بيته، ثم يخرج علينا هذا الهباد ليقول لنا إن كل واحد حر في العالمانية. عيل سنيك سنيك أوت. في العالمانية يا أيهما كل إنسان ملزم بالعالمانية وملزم بأن ينحي دينه جانبا. فالعالمانية دين إلزامي، دين إلزامي، وقوام الدين العالماني على أن البشر هم من يشرع وليس رب البشر. أما في الإسلام يا أيهما قيصر وما ملك عبيد لله سبحانه.
في الإسلام شرع الله في كل كبيرة وصغيرة في حياة المسلم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، عبودية كاملة، هذا هو الإسلام. فالعالمانية دين والإسلام دين. نشوف بقى ماذا يقول أيهما. على فكرة الحلقة لسه لم تبدأ، لسه هنشوف الهبد على أصوله، فاصبروا واحتسبوا هذا الوقت. وقبل ما نبدأ حبيت أقول لكم بفضل الله عز وجل صدر لي كتاب صغير مؤخرا، الإسلام والإلحاد وجها لوجه. الكتاب بيقدم نقد علمي ونقد عقلي للإلحاد، وبيفند أشهر شبهاته. رابط الكتاب في أول رابط في وصف الفيديو، انشروه لعل أحدا يحتاج إليه، ولا تنسوا الاشتراك في القناة. يلا بقى نشوف مجانس الإلحاد ماذا يقول. دافع الشيخ عبد الله عن سبي النساء، دافع الشيخ عبد الله عن سبي النساء. سبي النساء، سبي النساء. دي أشهر شبهة بيروج لها الملاحدة. المسبية في الأصل هذه إنسانة مجرمة، لأنها اشتركت في قتال المسلمين، فالمفروض إنها تقاتل. مصدر السبي الوحيد في الإسلام من أرض معركة يقاتل فيها الكفار المسلمين. فالمسبية في الأساس دي مشتركة في جيش العدو، المفروض إنها تقاتل، لكن لأنها ضعيفة عشان هي امرأة فلا يجوز أن تباشر بالقتال. وكذلك في الإسلام لا يجوز أن يباشر قتال العجزة والعسيف اللي هو الأجير، لأن هؤلاء جميعا ليسوا أهلا للقتال. طبعا النظام العالماني المتخلف غير كده خالص. النظام العالماني الغربي اليوم فيه مبدأ في ساحة المعركة يقتل كل شيء يتحرك، لكن الإسلام ولأنه يتعامل مع إنسان حتى ولو كان مجرما، فمع ذلك الإسلام لا يسوي بين من له القدرة على قتالي وبين ضعيف الخلقة، مع أن كلاهما يريد قتلي. فالذي في الأصل لا يقدر على قتالي يسبى. إذن السبي في الأصل رحمة، بعيدا بقى عن كل الهبد والتشويه اللي بيفتعله الملاحدة. السبي في الأصل رحمة. وبعد انتهاء المعركة، بعد المعركة ما تخلص، الحاكم المسلم يرد السبي إلى جيش العدو بلا مقابل، ياخد السبايا ويبعتهم إلى جيش العدو بلا مقابل، أو بمقابل أسرى مسلمين عند العدو. قال الله تعالى: فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. فإما منا بعد، تمتن على السبي بأن تردهم بلا مقابل، وإما فداء مقابل أسرى مسلمين. طيب لو لم يتم ردهم لجيش العدو، هنا المسلم مطالب إن هو يصرف عليهم ويجوزهم. يجوز مين؟ يجوز السبي اللي هو أتى في الأصل لقتالي. بينما الملحد أيهما رأيه إن إحنا نسجن المسبية. أهبل. هو مثلا لو هياخدها ويسجنها مثلا لأنها من الأعداء على سبيل المثال، ماشي، ياخدها ويسجنها يعملها زي الراجل. هو مثلا لو هياخدها ويسجنها مثلا لأنها من الأعداء على سبيل المثال، ماشي، ياخدها ويسجنها يعملها زي الراجل. ياخدها ويسجنها يعملها زي الراجل، ده رأي أيهما. أما في الإسلام فالمسلم مطالب بتزويج من تم سبيهم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله. زوجوا السبايا واصرفوا عليهم، اصرفوا على من أتى امبارح لقتالكم. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم، اللي عاوز يبقى حر فكاتبوهم، كاتبوا هؤلاء إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم من مال الله الذي آتاكم، ادوهم فلوس. بينما الملحد أيهما بيقول لك نسجن المسبية، الست زي الراجل. شفت الكلام؟ نتيجة لهذا الفكر المتخلف ظهرت صور السجون المرعبة بعد دخول الغرب لأي بلد إسلامي. ما هي نفس العقلية العالمانية المريضة، بينما في الإسلام معاملة إسلامية راقية. وعشان كده السبايا في التاريخ الإسلامي وصلوا في مرحلة من مراحل تاريخ هذه الأمة إلى رئاسة بعض الدول في عالمنا الإسلامي، أصبحوا رؤساء. سمعت عن حاجة اسمها دولة المماليك في مصر؟
المماليك السبي حكموا مصر 600 سنة. نصف تاريخ مصر الإسلامي، نصف تاريخ مصر في الإسلام حكمها مماليك، حكمها أناس في الأصل أتوا لقتالنا. فالسبي لما وجدوا الرحمة في الإسلام وصار السبايا أسوياء نفسيا ولم يتحولوا لمرضى نفسيين زي ضحايا الحروب العالمانية الغربية النهاردة. لما أكرم السبي وبعضهم أسلم تحولوا لقادة وبعضهم أصبحوا أئمة في هذا الدين. ابن سيرين كان عبدا، مجاهد، عطاء، الحسن البصري، كل هؤلاء كانوا من السبي. قال لك نسجن المسبية. انت كده ده مثال حرفي للإرهابي. بالظبط. كمل بقى. خد مثلا عندك لما نادى بتطبيق حد الرجم بينما العالم بيسعى ان هو يبني مدن على كواكب تانية. ما علاقة تشريع جنائي بعلوم الفضاء؟ سنيك، والله سنيك. عاوز تشوه تشريع جنائي في الإسلام فتربط بينه وبين قضية لا علاقة لها بالموضوع. بنفس القياس الناس بتدور على علاج للكورونا وانت قاعد ترد على عبد الله رشدي. وبعدين كونك زعلان من حد الرجم وعاوز تبرر الزنا فانت كده إرهابي. ده مثال حرفي للإرهابي. ما هو الإرهابي مش بس اللي بيفجر، لا طبعا. الإرهابي ممكن يكون لابس كابتشو ويكلمك بنظرة علمانية إنه عاوز يطبع مع الزنا، ده برضو إرهابي. ليه إرهابي؟ لأن في 56 مليون جنين تم قتلهم في السنوات الأخيرة. عارف ليه؟ نتيجة لتبرير الزنا. نفس الكلام القذر اللي انت قلته أدى لظهور أطفال غير مرغوب فيها فتم إجهاضهم، تم قتلهم. دي حصيلة السنة دي بس من عمليات الإجهاض المتعمد، إجهاض الأجنة غير المرغوب فيها لأنها من خارج دائرة الزواج. ملايين الأطفال تم قتلها. تبرير الزنا جريمة ضد الإنسانية. محاولة منع عقوبة الزنا كما يريد هذا الإرهابي فهذا عمل إجرامي. الإرهاب ليس فقط بالفعل بل قد يكون الكلام أخطر. تبرير الزنا والله يستحق العقوبة في أي دستور يراعي حق الله وحق الإنسان وحق هذه الأجنة البريئة. النهاردة لو انت ماشي في شوارع أوروبا وأمريكا هتلاقي صناديق زي دي، صناديق زي دي في كل مكان. بدل ما ترمي ابنك في الزبالة لغاية ما يموت ضعه في هذا الصندوق. أمريكا وحدها فيها عشرات الآلاف من هذه الصناديق. الإرهاب أحيانا بيبدأ بكلمة ثم يتحول إلى منهج حياة. شوف النازية، شوف تبرير الزنا وإلى ماذا أدى. جرائم قتل بدم بارد لأجنة بريئة. نحن أمام أكبر مهزلة أخلاقية في تاريخ الدنيا نتيجة للعالمانية. قتل الأجنة إرهاب، تبرير الزنا إرهاب، تطبيق الداروينية على البشر إرهاب، فكرة العرق الأرقى والعرق الأدنى والبقاء للأصلح إرهاب، survival of the fittest إرهاب. أنت أيهما تناصر كل هذا الإرهاب لأنك ملحد، لأنك ملحد. نتيجة لتبرير الزنا أغلب الأطفال النهاردة في الغرب غير شرعيين. لما يجي ملحد يقول لك الغرب بيبني مدن في الفضاء ويحاول يمنع من خلال هذا الموضوع عقوبة الزنا، فده اسمه إيه؟ سنيك أوت. بالظبط. طبعا الأخطر بالنسبة للمسلم أن الزنا فاحشة ومقت وخراب في الدنيا والآخرة، كبيرة من أكبر الكبائر. كمل يا سنيك. لما نادى ان البنات يقعدوا في البيت عشان يخدموا جواز، هل انت بتدافع عن حق الواحده في ان هي تلبس او ما تلبسش الحجاب براحتها؟ هيموت ويخلي الستات ينتشر فيهن التبرج. العقلية دي تتعامل مع الست انها جسد فقط، هو مش شايفها غير انها جسد. فمضايقه جدا موضوع الحجاب وموضوع القرار في البيت. الحجاب يا ايهما، الحجاب ليكون عقل المرأة هو المتحدث الرسمي وليس الجسد، عشان لما تكلمك تركز في كلامها مش في حاجة تاني. لكن لمن نقول هذا الكلام؟ ده ملحد. ملحد يعني بيعتقد ان المرأة ليس لها عقل اصلا.
الملحد بيعتقد إن عقل المرأة على قده. طبعا داروين يؤكد هذا الأمر بالحرف، لكن عمرك ما هتسمع ملحد بيقول الكلام ده. عشان كده الحلقة دي مهمة. عمر الملحد ما هيجيب الكلام اللي هنقوله دلوقتي. داروين يقول الرجل أذكى بكثير من المرأة، فارق فكري كبير بينهما، ولذلك الرجل دوما في مكانة أعلى من المرأة. وبيقول الرجل متفوق على المرأة تماما. الهبة العقلية عند الرجل أعلى بكثير مما عند المرأة. هل تجرؤ أن تنقل كلمة من هذا الكلام؟ لن تجرؤ. طيب واحد يقول لك لماذا تلزم الملاحدة بكلام داروين؟ هل داروين نبي الإلحاد يعني؟ الحجة ليست في داروين، هذه هي النظرة الإلحادية للمرأة، سواء صدرت من داروين أو غير داروين أو لم تصدر عن ملحد أصلا. هذه النظرة المادية للمرأة. المرأة والرجل في الإلحاد هم حيوانات، صح ولا غلط؟ ظهروا على شجرة التطور، صح. والمرأة لما تعاملوا معها بمبدأ إلحادي دارويني تطوري جعلوا لها تصنيفا كحيوان مستقل عن تصنيف الرجل كحيوان، صح ولا غلط؟ فده مش كلام داروين، هذه هي النظرة الإلحادية للمرأة. دي نظرة الإلحاد للمرأة. داروين بس ذكر الموضوع، قال لك أنت زوجتك غوريلا. شكرا يا معلم داروين. المرأة بنظرة إلحادية تطابق الغوريلا. ستيفن جي جولد، وده أشهر منظر للداروينية في القرن الماضي، بينقل بالحرف عن منظرين للتطور أن المرأة تطابق الغوريلا، على العكس من الرجل، هي في مرحلة أدنى من الرجل. يكمل ويقول إن دونية المرأة، شايف الكلام القذر؟ إن دونية المرأة لا جدال فيها، لكن الجدال في درجة هذه الدونية. دي نظرة الإلحاد للمرأة، سواء نقلها الملاحدة العرب أو لم ينقلوها. أدفع اللي أدفعه وشوفك بتقرر عقيدتك، لن تفعل، لن تجرؤ. في ملحد بغض النظر عن أيهما، أي ملحد سمعتوه يقرر هذا الكلام؟ دفنين رؤوسكم في الرمال، آخركم شبهات سطحية، وأنتم والله حظيرة خنزير أطهر من معتقدكم. المرأة في الإلحاد تحولت من إنسان مميز إلى حيوان جميل، يتم التعامل معها كحيوان جميل. عرفتوا ليه أيهما عاوز التبرج ينتشر؟ حتى يمارس نظرته الحيوانية. كمل يا جميل الملامح. الواحد ممكن يتجوز واحدة وهي عندها سنة وتبقى مراته رسميا. الواحد ممكن يتجوز واحدة وهي عندها سنة وتبقى مراته رسميا. قال لك في الإسلام لو عندها سنة تبقى مراته رسميا. ده شروط صحة عقد الزواج في الإسلام لا توجد بهذه القيود على الرجل في أي تشريع في الدنيا. الشروط والإلزامات والضوابط على الرجل ليس لها مثيل. الشروط دي شرعها الله عز وجل لحفظ حق الفتاة ونفسية الفتاة وكرامة الفتاة. وأول هذه الشروط لو لم توافق الفتاة على الزواج بمن يتقدم لها يفسخ العقد، لا قيمة له. وتقول لي عندها سنة؟ إذا كانت موافقتها شرط لصحة العقد. جاءت فتاة إلى النبي صلى الله عليه وسلم، أبوها زوجها بغير رضاها، فجعل النبي صلى الله عليه وسلم الأمر إليها، إذا أرادت أن تفسخ العقد يفسخ، وإذا أرادت أن يتم هذا الزواج تم. فقالت قد أجزت ما صنع أبي، ولكن أردت أن تعلم النساء أن ليس للآباء من الأمر شيء، ما تمضيه الفتاة يمضي وما تفسخه يفسخ. ده تشريع الإسلام. قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تنكح البكر حتى تستأذن. طيب إيه هو السن بقى الذي تستأذن فيه الفتاة؟ والله لو تضررت ابنة 20 من الزواج لم يجز تزويجها، لا ضرر ولا ضرار. فشرط صحة الزواج أن تبلغ الفتاة السن الذي تكون فيه صالحة للزواج، صالحة نفسيا وجسد، بحيث لا يحصل تضرر من هذا الزواج، وتكون طبعا أهلا للاستئذان ثم تستأذن. قال الله عز وجل حتى إذا بلغوا النكاح. طيب أمال إيه بقى معنى كلمة أن جمهور الفقهاء يجيز زواج الصغيرة؟ زواج الصغيرة يا عقل العصفور
عند من أجازوه لا يعني تسليم الفتاة له وهي صغيرة، لا يعني أن تسلم الفتاة لزوجها وهي صغيرة. افهم، هم قالوا يقوم الأب فقط، الأب بس اللي يعمل كده. يعمل إيه؟ طبعا أي حد غير الأب فالنكاح مفسوخ. يقوم الأب فقط بتزويجها وهي صغيرة، لكن لا يسلمها لزوجها إلا بعد أن تبلغ السن والعقل والنفسية الصالحة للزواج. طيب لماذا حكم الفقهاء بهذه المسألة إذا كانت لا تسلم لزوجها إلا بعد أن تكبر؟ سمحوا بذلك لأن الفقهاء رأوا أن هناك أسباب تستدعي هذا الأمر: حروب، فتنة عظيمة في البلد، فقر شديد، مرض قاتل للأب، ففي حد هيحفظ البنت حتى تكبر، وقد يظهر شخص كفء لا يفوت. أسباب كتير. فزواج الصغيرة مش معناه إن عندها سنة ونزوجها يا عقل العصفور، دي حالة خاصة للأب، ولا تسلم لزوجها إلا بعد أن تبلغ نضج الزواج. وطبعا هناك فقهاء منعوا حتى هذه الحالة الخاصة، قال لك ليس للأب ولا غير الأب أن يفعلوا ذلك. قال ابن عثيمين رحمه الله: الأصل عدم الجواز، يعني حتى في هذه الحالات الخاصة الصعبة لا يجوز للأب أن يفعل ذلك، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تنكح البكر حتى تستأذن، وهذه بكر فلا تزوج حتى تبلغ السن الذي تكون فيه أهلا للاستئذان. ثم يكمل رحمه الله ويقول: الأب لا يزوج بنته حتى تبلغ، وإذا بلغت فلا يزوجها حتى ترضى. طبعا الملاحدة ودعاة العالمانية عاوزين يأخروا سن الزواج قدر الإمكان، يتمنوا لو تأخر هذا السن حتى 20 وبعد 20 حتى يعيش الولد والفتاة سنوات من المعاصي قبل أن يظفروا بزواج طاهر. عاوزين فساد في الأرض. طيب يا دعاة العالمانية، احنا عندنا في أمريكا 200 ألف حالة زواج أطفال، 200 ألف حالة. في ملحد، في عالماني تكلم في هذا الموضوع. طيب خد دي: السن القانوني لارتكاب فاحشة الزنا في بعض الدول في الغرب 12 سنة. عند سن 12 سنة يحق لها قانونيا أن ترتكب هذه الفاحشة. في كندا عند 14 سنة يحق للفتاة أن ترتكب هذه الفاحشة. مؤخرا خلوها 16. في ملحد يقدر يعترض على هذا الكلام؟ كله بيقلب بطة بلدي. بينما تقوم الدراما التركية والدراما الكورية والBTS والكيبوب بشحن عواطف بناتنا، فتبحث البنات عن تفريغ هذه الشحنات العاطفية في معاصٍ وعلاقات عاطفية، ويتم استغلالهن عاطفيا. وبينما الآباء مستهلكون في لقمة العيش، إذا بدعاة الإلحاد يخرجون علينا مطالبين بتأخير سن الزواج أكثر فأكثر، ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. وبعدين تعالى هنا، هل في الإلحاد مانع واحد من اغتصاب حتى الأطفال؟ يعني لو طفل ذكر، هل هناك مانع إلحادي من اغتصابه؟ إذا كانت جماعات النمبلة في أمريكا تطالب بالسماح لهم بالشذوذ مع الأطفال، جماعات إلحادية عاوزين تصريح قانوني بأنهم يمارسوا الشذوذ مع الأطفال، وطبعا أتحدى ملحد واحد يرد عليهم من واقع إلحادي، أتحدى. فأنت ما عندكش مانع حتى من اغتصاب طفل. You could believe that young boys should be able to consent to sex like NAMBLA. من الجنون أن تدعوني لمذهب يبيح ارتكاب أي فاحشة وليس عنده مشكلة مع أي جريمة بحجة أن مذهبي فيه مسألة أو شبهة أنت لم تفهمها. لأن كلمة علماني دي تعني بكل بساطة فصل الدين عن دستور الدولة بس، يعني أنت حر تمارس طقوس دينك وأحكام الدين بتاعتك مع نفسك. العالمانية تعني أن تمارس طقوس دينك مع نفسك، مش كده. العالمانية معناها إنك تخلي دينك على جنب. الكلام ده قلناه، لكن أردت أن أضيف هنا حديثا في البخاري، حديث بيتكلم في الموضوع ده. ما هي العالمانية؟ فكرة جاهلية قديمة، فكرة تقوم على إنك تخلي دينك على جنب، لا تستعلن بقيمك الدينية. في حديث البخاري أبو بكر رضي الله عنه أراد أن يخرج مهاجرا، حب يهاجر،
فلقيه ابن الدغنة قال مثلك لا يخرج ولا يخرج، فإنك تكسب المعدوم وتصل الرحم، تعال ارجع وأنا لك جار. فرجع مع أبي بكر، فكفار قريش قالوا لابن الدغنة، قالوا ماشي يرجع إلى بيته مفيش مشكلة، لكن بشرط ليعبد ربه في داره، فليصلي وليقرأ ما شاء ولا يؤذينا بذلك ولا يستعلن به، تمارس دينك مع نفسك. نفس الكلمة اللي قالها أيهما قالها كفار مكة لأبي بكر من 1400 سنة. سيدنا أبو بكر رضي الله عنه رجع إلى بيته، وبعد فترة بنى مسجدا بفناء داره. فالكفار ماذا فعلوا؟ قالوا لسنا مقرين لأبي بكر الاستعلان، ما ينفعش يعلن بقيمه الدينية قدامنا. وده نفس المبرر بتاع محاربة الحجاب في فرنسا هذه الأيام. يقول لك هذا الحجاب يهدد القيم العالمانية. ليه؟ لأنه استعلان بالدين. ونفس هذا المبرر أيضا حاولوا من خلاله هدم المآذن في سويسرا. فالعالمانية تضيق على الدين تماما. العالمانية تريد أن تكون وحدها هي المشرع والمسيطر والمستعلن به. فالعالمانية في الأخير هي دين مستقل له أيديولوجيا مستقلة، ولا تقبل مزاحمة من دين آخر لأنها دين. والتشريع كما قلنا في العالمانية من البشر وليس من رب البشر. البشر هم اللي بيشرعوا الصواب والخطأ، الصح والغلط. وأنا صراحة لا أدري كيف للبشر أن يشرعوا ما هو الصواب وما هو الخطأ، ما هو الحلال وما هو الحرام. كيف تشرع بعيدا عن وحي ربك؟ النازية، وهذه مدرسة عالمانية نشأت داخل العالمانية بنفس مقومات العالمانية. هذه النازية كانت ترى أن إبادة الأعراق الأدنى حاجة حلال، حاجة صح، ما فيهاش مشكلة. وعلى أساس هذه الفكرة قامت الحرب العالمية الثانية. فمن أنت أيها الإنسان حتى تشرع الصواب والخطأ، الصح والغلط؟ من أنت؟ الحربان العالميتان هما إفراز عالماني. نظرية التطور شايفة لغاية النهاردة أن العجزة والمعاقين والمرضى مشكلة في الانتخاب الطبيعي، مشكلة في البقاء للأصلح، مشكلة في فكرة survival of the fittest. فالأفضل طبقا للتطور ألا نساعد لا العجزة ولا المرضى ولا المعاقين. الناس دول لو اتجوزوا وخلفوا هينتجوا أجيال ضعيفة، فدي مشكلة في الانتخاب الطبيعي. Darwinism should be applied to human societies. Darwin worried that civilized societies were harming humanity by helping the poor, caring for the sick, and otherwise saving those whom nature would have killed off. Darwin feared that such humanitarianism could eventually destroy the human race. مساعدة العجزة والمرضى خطر على الجنس البشري. هذه هي العالمانية. هو ده الإنسان لما يشرع من دماغه بعيدا عن وحي ربه. إذا وضع الملاحدة تشريعا سنصبح قردة. في النظرة المادية الإلحادية العالمانية، الأفارقة اللي هو أنا وإنت أيهما، الأفارقة هم مرحلة وسط بين الإنسان وبين القرد. Leading men of science from Harvard and Princeton and Columbia University was saying that Africans were midway between an orangutan and a human being. نحن في مرحلة وسط بين الأورانجوتان وبين البشر. شكرا بجد. لو حكمت الإلحاد فأنت حكمت على نفسك بأن مكانك أقفاص الحيوانات. سبحان الله. من خلال الوحي الإلهي نؤسس للقيمة والغاية والمعنى والصواب والخطأ، نفهم معنى الإنسان كما خلقه الله، نعرف ما الذي ينبغي أن يكون عليه الإنسان. أما بدون الوحي الإلهي فإن الإنسان يفقد بعده الإنساني. موضوع والله منتهي. فالوحي الإلهي ضرورة فطرية، ضرورة إنسانية، صمام أمان لمعنى الإنسان، صمام أمان لما يصلح هذا الإنسان. يقول نجيب محفوظ: وهذا الرجل قضى سنوات من الشك
وقضى دهرا في العالمانية يقول في آخر حياته: الله وحده هو الذي يعطي القيم معناها، الله وحده هو الذي يعطي الوجود معناه، بدونه لا معنى للوجود، لا معنى للقيم، وبديله هو العبث اللا معنى. فالإنسان مفتقر افتقارا ذاتيا ضروريا إلى وحي ربه، مفتقر افتقارا ذاتيا ضروريا إلى ما أتى به الأنبياء. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. الوحي نور والله، بل هو النور الأوحد في هذا العالم، وبديله العماء التام، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. الإرهاب هو الاستخدام المنظم للعنف أو التهديد بالعنف لغرز الخوف من أجل إجبار الأشخاص والمجتمعات وتخويفهم لأهداف دينية أو سياسية أو أيديولوجية. طبقا لهذا التعريف فأنت واحد من أخطر الإرهابيين في مصر. أنت عاوز تروج للعالمانية، عاوز تفرض الرؤية الأيديولوجية للعالمانية على المسلمين، وده إرهاب وتخويف وتهديد لهم في دينهم. عاوز تدمر معنى الإنسان وغاية وجود الإنسان بالنظرة العالمانية للحياة. عاوز تبيح الإجهاض والزنا بالتراضي من خلال النظرة العالمانية للعلاقات الجنسية. عاوز تتعامل مع المرأة كحيوان جميل جسد بالنظرة العالمانية للمرأة. عاوز يتم التطبيع مع الإلحاد والشذوذ وكل الفواحش بالنظرة العالمانية للحريات الفردية. العالمانية دين والإسلام دين آخر، فأنت عاوز تفرض دين آخر على المسلمين، عاوز تبرر جرائم ما زالت ترتكب حتى الساعة، فأنت إرهابي خطير. العالمانية اللي أنت عاوز تبشر بيها، هذه العالمانية لا تقبل بالإسلام الذي أنزله الله عز وجل على محمد صلى الله عليه وسلم. هذا الإسلام الذي يدخل في كل كبيرة وصغيرة في حياتك. العالمانية ما ينفعش معاها كده أصلا. العالمانية عاوزة دينك ينحصر في زاوية صغيرة في بيتك، لأنها تكره الاستعلان، لا تقر لك الاستعلان بدينك. العالمانية تريد أن يتحول الدين إلى ثقافة متاحف، وهذا والله لن يكون. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. امال هنشهر ازاي ونكبر صفحتنا في الفيس؟ ده بيزنس، انت بتقول حاجات غريبة. الشيخ عبد الله رشدي صفحته في الفيس بيزنس؟ ما هو البيزنس في صفحة فيس؟ أمال اللي طلب من متابعيه 100,000 دولار، 1,600,000 جنيه مصري، ماذا تسميه؟ هتسميه ايه؟ هتشترط اني ادفع 100,000 دولار. 100,000 دولار عشان اقدر اخد جنسيتها، بس لو قدرت ادفعهم هعرف اسافر. انا معيش المبلغ دوت، مش هعرف اجمعه لوحدي، عشان كده انا بطلب مساعدتكم. 100,000 دولار يا نصاب، طبعا وصلك أضعاف هذا المبلغ طبقا لحسابك في الباتريون. تقدر تقول لي ماذا تعمل؟ يعني انت ايه شغلتك؟ ما مصدر دخلك؟ الحياة الفندقية اللي انت عايشها بتصرف عليها منين؟ تاجر الحاد، صح ولا غلط؟ وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. في ناس النهاردة تدفع فلوس علنا لشخص حتى يفتن الشاب المسلم عن دينه. أنا أكلمكم من هذا الزمن الذي يحصل فيه هذا الموضوع. الملحد أيهما يعيش حياة فندقية من أموال تدخل في جيبه حتى يفتن الشاب المسلم عن دينه. دي وظيفته، ده أكل عيشه، ده غير المصاريف اللي على الستات اللي داخلة وطالعة. صندوق 5 نجوم، دين اللبنانيين الموديل. صندوق 5 نجوم، دين اللبنانيين الموديل. دنيا، وجاي يسخر من صفحة فيس لأحد الدعاة. والله نصب علني. أولا هو اتهم الناس اللي بتقول إن المرأة لحظة يا جماعة، في صوت عرسة، لحظة وارجع لكم. الشبهات اللي احنا ردينا عليها في هذه الحلقة، الناس اللي متابعة قناتي قمنا بالرد عليها قبل كده كام مرة. نفس الشبهات، نفس الطرح الملتوي الأهبل، 5-6 شبهات، هو ده الإلحاد. احفظ الرد بإتقان على هذه الشبهات، واضبط أدلتك على صحة الإسلام،
وتقدر تدعو أي ملحد للإسلام. اشتغل في مشروع دعوة إلى الله عز وجل. خليك أحرص على نشر دينك من هذا الأيهمة الذي يحرص على نشر كفره. خصص ساعة واحدة فقط من يومك لمشروع دعوة إلى الله عز وجل. الإسلام انتشر بطلاب العلم والدعاة إلى الله. ساعة واحدة اجعلها وقفا لله تعالى في ذات الله سبحانه. اقرأ فيها ربعا من القرآن، صفحتين قبل بعض، اقراهم بتدبر، اقرأ عليهم تفاسير، استوعبهم، وابدأ بلغ الفوائد التي فيهم للناس. أو احفظ 3 أحاديث واقرأ الشرح عليهم، تفقه فيهم، بلغهم لمن تعرف. أنت بهذا صرت داعية. المهم تثبت على هذا المشروع كل يوم. ادرس مجال علم شرعي وابدأ في التخصص فيه. الله عز وجل يحفظ هذه الأرض بالدعاة إلى الله وبطلاب العلم وبالعباد، فكن واحدا منهم. ساعة واحدة عبادة لله، ساعة واحدة في طلب العلم الشرعي، ساعة واحدة في الدعوة إلى الله سبحانه، ساعة واحدة في العبادة. اجعل لك كل يوم ساعة. إن تنصروا الله ينصركم. العالم والله يحتاجنا أكثر مما نحتاجه. العالم يعاني من جوع معرفي شديد، ولا يشبع هذا الجوع المعرفي إلا الإسلام. مفيش حد من الملاحدة قادر يقترب من جناب العقيدة في الإسلام، جناب التوحيد، جناب كمال الاستسلام لله في الإسلام، جناب أدلة صحة الإسلام. آخرهم كل اللي بيشتغل عليه الملاحدة شبهات في مسائل فرعية. كم شبهة وخلص الموضوع على كده. فالإسلام دين عزيز، دين عظيم. أما الإلحاد في المقابل فلا يملك حتى دليلا على نفسه. مفيش حاجة أصلا اسمها أدلة على صحة الإلحاد. الإلحاد مجرد ردة فعل تجاه الدين لا أكثر. أما هو فليس عنده دليل في ذاته. عمرك سمعت الملحد ده اتكلم عن إلحاده بكلمة؟ كل ما يملك شوية الهبد اللي ترد عليهم قبل كده 1000 مرة، لكن بمنتاج مختلف. الإلحاد موقف جبان، موقف يعتمد على تجاهل الفطرة البشرية، يعتمد على القفز فوق المعطيات والبراهين التي لا حصر لها. براهين النبوة، أدلة صحة الرسالة، تلك الرسالة المتفقة مع فطرتي والتي أنا أحتاج إليها. حاجتي إليها أشد من حاجتي إلى الماء والهواء، لأنها تبرر لي لماذا أنا هنا في هذا العالم، ما هي الغاية، ما هو المعنى. الإلحاد يتجاهل كل هذا، يقفز على بديهيات عقلية، بديهيات إثبات الخالق كبديهة السببية. هذا العالم بكل نواميسه وبكل قوانينه والحدود الحرجة التي بدأ بها، هذا العالم ظهر فجأة، إذا لا بد له من موجد. الملحد يتجاهل هذه البديهة، بديهة الإتقان، إتقان في كل شيء في العالم، في الأرض، في السماء، في الهرمونات داخل جسدك، في كل شيء من حولك، في النبات، في الحيوان، في طعامك، في شرابك. لهذا الإتقان مدبر. الملحد يتجاهل بديهة أنك موجود. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟ أنا موجود، إذن الله موجود. الإنسان نظام معلوماتي وليس فقط نظاما ماديا. كل خلية من خلاياي فيها شفرة وراثية. هذه الشفرة عبارة عن نظام معلوماتي يشفر لكل أعضائي وهرموناتي، يشفر لكل وظيفة في الجسم، وأنت لا تعي من ذلك شيئا. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. بديهة علمك بأنك مكلف، أنت تعلم من نفسك أنك مكلف، عندك ضمير فطري، عندك وخز الضمير. هذه أمور لا تنتمي إلى هذا العالم المادي. الأنبياء، الرسل، الكتب، ما أيدوا به من آيات. والله إننا نتصور بغلا يبني الأهرام ولا نتخيل ما يفترضه الملاحدة. تخيل ملحد يكفر بالله من أجل شبهة وينكر كل هذه البديهيات والبراهين، ينكر نفسه، ينكر فطرته. والعجيب أول ما يتحول الإنسان إلى ملحد فإنه في الواقع يتحول إلى وسخ كيميائي، كيميكال سكام. الإنسان إلحاديا عبارة عن وسخ كيميائي، حثالة كيميائية، كما قال ستيفن هوكينج.
وعشان كده لما الإلحاد ظهر في أوروبا أدخلوا البشر إلى أفران الغاز في أوشويتس. تم شوي الناس حرفيا لأنهم إلحاديا وسخ كيميائي. إذا كان الإلحاد نظرية فشوي الناس هو التطبيق. إذا كان الإنسان تحكمه الداروينية وهناك العرق الأرقى والعرق الأدنى، فإن حدائق حيوان البشر هي التطبيق. أعظم وأشد أنواع الكفر هو الإلحاد. أكبر مخدر للقيم هو الإلحاد. فاعتقادك بعدم البعث بعد الموت هذا أكبر مخدر للقيم وأكبر مبرر لارتكاب أي جريمة أيا كانت. أتحداك أن تحكم الإلحاد المجرد على البشر. أتحداك. إلحاد مجرد بدون بقايا الدين وبقايا الفطرة والقيم الدينية. حكم الإلحاد بين مجموعة من البشر، لن يبقى حجر على حجر، كل شيء سينهار، لأن الإنسان ليس هكذا. الإنسان خلق مكلفا، خلق يحمل أمانة التكليف الإلهي في داخله. الإلحاد لا يستطيع أن يحلل ظاهرة الإنسان. الإلحاد ظاهرة وهمية، ظاهرة سرابية. أما أنتم فمرتزقة، جند الشيطان، استغلهم الشيطان في إضلال الشباب. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون. قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.